عاجل عاجل عاجل، الله أكبر. 50 ولاية في أمريكا، 50 ولاية في أمريكا على أبواب السقوط، على أبواب السقوط. قبت أمريكا كلها قبت، قسما بالله كلها قبت. يطالبون بالتنحي عن السلطة لترامب ووقف العدوان في الشرق الأوسط، وبالأخص على الدولة الجمهورية الإسلامية الإيرانية الخامنائية. قسما بالله العلي العظيم، أمريكا وجت نار، نار وجت اليوم. 50 ولاية. دخيل بختك عمي ابن الزهرة هنا، دخيل بختك، أقبل أقدامك يا ابن الزهرة. شنو هالبخت هذا عمي؟ شنو هالبخت هذا؟ 50 ولاية، لا ولاية، لا ولايتين، لا ثلاثة. وذول الجماعة سقطت أصفهان، تدمرت طهران، راحت خرم شهر. امشي لك خرم شهرية. 50 ولاية قسما بكل حرف بالقرآن. عمي عمي، شكو واحد سبه وشتمه العلي خامنئي، والله وبالله الا يطلع الا بعرضه. ولكم امريكا سطرها، امريكا سطرها. 50 ولاية قبت هسه. لو تتنحى وتوقف العدوان بالشرق الاوسط، وبالاخص على ايران، ايران بين قوسين. علي خامنئي فدوى اروح لك انا عمي، بختك يسطر قسما بالله العلي العظيم. ستيف النبيل ابن المترجمة شلونك؟ رسل المالكي شلونك؟ احمد الوشاح كيف حالك؟ بعد ياهو؟ احمد البشير شلونكم؟ يا ابوي سيداو شلونك؟ يا بعد روحي. غلطوا، سبوا، شو تريدون سووا سووا، نشروا، ناشرين علي فيديو منشور انتشارنا. شلونكم البحثية؟ خو ما ضايجين؟ ترى 50 ولاية وإيران أمن وأمان قسما بكل حرف بالقرآن. صديقي سيد اليوم راح لإيران وهسه وصل قبل ساعة، قال ابو علاء شوف قسما بالله العلي العظيم امن وامان وخير والعالم متنعمه. وين هاي؟